مرحبا، اهلا وسهلا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير. ان شاء الله يا رب نضل نحن وانتم بخير وصحة وعافية. اليوم وصفتي كيكة، بس كيكة من ألذ الكيكات، ويلا نحضر الطريقة مع بعض. يعني الطعمة غرام. بالنسبة لمقاديري عم سجلكم اياها وقت بنزل الفيديو. انا هنا عندي الدقيق، طبعا الدقيق بدي انخله، ضيف عليهم الكاكاو، ال baking powder والبيكربونات، وبنخلهم كلهم سوا. هنا ضفت السكر وبخلطهم مع بعض. هلا هنا ضفت البيض، الزيت، الحليب والفانيليا، كمان بخلطهم. واخر شي بضيف حليب المركز، المركز اللي من الحليب يلي بنضيفه مع الشاي. هنا طبعا بدي اخلطهم كتير منيح. عندي القالب مبطنته ورق زبدة، وبالنسبة للفرن مشغلة النار تحت على درجة حرارة 180، واخر شي بشغل النار فوق. هلا هنا بدي احضر الصوص. حطيت كريمة وضفت الشوكليت، وهلا بدوبهم وبحطهم على وش الكيكة، وخلاص صارت ألذ وأطيب كيكة. بتمنى تجربوا الطريقة لأنه فعلا تستاهل إنكم تجربوها، ولا أسهل من هيك. بالنسبة لمقاديري قلت لكم عم بكتب لكم إياها وقت بنزل الفيديو. الفيديو أكيد راح يكون على حساباتي من وصفات عائشة الترك. بقلكم بالعافية على قلوبنا وقلوبكم.